وما غير حتى شيء. فهموني كيفاش اليوم راح يغير؟ مستحيل. لازم يكون تغيير جذري تاع الاشخاص. راكم شفتوا انتم في جد الناس اللي يفسدوا هما اللي يطلعوا.